اسمي سهام العمر من القحطانية، عمري 40 سنة. من زمان كنت أطمح بهالمشروع هذا، الحمد لله رب العالمين وفقني ومشي الحال. يعني تخطيت الصعوبات شوي اللي واجهتني من تعرفي من حكي العالم كمرأة إنه فتحت بنص السوق وهاي، بس شوي شوي العالم تعودت، والحمد لله رب العالمين لقيت إقبال كبير على هالمشروع، وباعتباره إنه تقريبا بالقحطانية ما في غير هالمحل هذا بيع فطاير ولحمة بعجين، خبز صاج. طبعا بستقبل طلبيات لحمة بعجين كبيرة أو صغيرة بستقبلها، والحمد لله رب العالمين لقيت إقبال. نحن هون ثلاثة بنشتغل، أنا وابني وشاب تاني حطيته كصانع، ونعمل فطاير لحمة، جبنة، زعتر، محمرة، بيتزا، ايه، ومن هالشغلة خبز صاج. ايه. العجين طبعا فطاير عجينتها لحال، واللحمة بعجين عجينتها لحال. الفطاير بتكون مخمرة، اللحمة بعجين بدون خميرة. ايه، طبعا شوي الشغل مجهد كامرأة، تعب عليها، بس الحمد لله رب العالمين مشي الحال. أول ما فتحت العالم استغربت إني كامرأة إني أما أشتغل هون، بس شوي شوي صار إقبال كبير الحمد لله رب العالمين. يعني مو كأنه امرأة، لا، بس الشغل كان منيح وعجب العالم. طبعا إذا العالم بشك بالنظافة ما بكون في إقبال، هذا شيء أكيد يعني. وكمطعم إجباري بده يكون نظيف، الشغل نظيف وتازة أول بالأول يعني، وخاصة إنه الدنيا صيف وشوب. صار لي فاتحة تقريبا كمشروع قريب السنة، بس كنت أفتح أسكر، كنت أواجه صعوبة بالغاز، ما دبرت حر بدي أسكر لأني ما يطلع لي غير 3 جرار من، يعني يطلع لي بالرخصة 3 جرار بس، إذا ما دبرت غاز وكل يوم بدي جرة أكيد. إيه. ما عندي صعوبات غير الغاز. أوجه لكل امرأة طامحة أو عندها طموح، ما تهتم لحكي العالم وشي وتتابع، وبس تنوي رب العالمين بيسر لها إياها إن شاء الله.